صور. اهلين شباب، ان شاء الله بخير. رجعت لكم مقطع جديد اليوم، المقطع عن ماينكرافت بالسيرفر نوت كرافت. وهذا الجحش قاعد ينام بسرير. قاعد لا بعد. شباب، اليوم الحلقة الثالثة، ان شاء الله راح نسوي لنا دروع هاي iron، لانه اللي ما تابع الحلقة الثانية ما يعرف ايش صار. شوف المواد، stack iron وفحم ما جمعت للأسف. شباب، راح نستنظر يمكن. المهم اقعد نام بسريرك ونام، بس اطلع من بيتي، اطلع من بيتي، نام، يلا نام بسرير. شو ما عندك سرير؟ ما عندي، ابيك انت. ما كان عندك سرير؟ انت صرت تقول انت ما تقدر حرف البيت. شباب، والله كذاب، والله اني دمرت. عندي ما بس تخاف. لا، يعني اقدر اسوي بركة، يحتاج diamond واحدة، اقدر اسوي ثلاث بركة. هاي شنو؟ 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 وين ال skeleton؟ اليوم اجتت الجلد. جمعت stack iron. يونس، اطلع من السيرفر، اريد انا. إذا طلعت ما يدخل شحن 100 و100. 100 100 100 100. شباب، جوا كان اكو كيف ما قدرت انام، فطلعت برا قدرت انام. يا اخي ما اعرف، جوا نزلت جوا ما كان اكو شي. خلي انزل هسه. اكو شي جوا؟ مستحيل ما اكو شي. شنو يعني هاي؟ بس شباب، والله مستحيل ما اكو شي. المهم خلف الكواليس راح اشوف. اليوم حلقتنا نسوي دروع كاملة iron. هسه احنا ايش قد عندنا؟ 23، ولازم لنا chest plate و boot. والله اني غبي غبي، مو boot، خوذة. غباء مو طبيعي. عندي خشب، اريد اسوي هاي اشياء من iron، واريد اسوي وصندوق حتى اخلي بيه ال boot ال iron وهذولا. والله اني غبي، ما شفت هسه ايش تحتاج يعني. لا بس لا يطلع لنا هسه نمر. نمر شباب، صار وايد ما شايفين. ها يمكن النمور رسبنت، انه رسبنت بس بالقلم او بعد، ما ادري. يعني ما قاطع الفيديو، والله ما قاطع الفيديو، والله اني غبي يا شباب. بس اريدكم بس ما تملون، لانه هاي الحلقة راح تكون قصيرة هاي. هلا شباب، 10 دقائق، 9 دقائق بس. قلت هاي الحلقة راح تنزل بالليل الساعة 10 هيك، اعتبروها جاهزة. فيمكن بس اللي يسهرون يمكن راح يشوفون الحلقة، او اللي ما يسهرون هاي ينامون بكير، فيمكن غدا يشوفون المقطع. chest ين، هاي chest ين خليها هنا. يونس طلع شباب، ما فات، ما ادري ليش، يمكن صار النت وياه راح. سوي stick ات، خلي اسوي pick، همزين ما سويت axe والسيف. ايه، سيف و pickaxe و axe، shovel، نسوي shovel. Shovel عندنا، خير من الله. هسه خليني ما جهز كل ال iron. خلف الكواليس راح اجمع فحم اطبخ كل ال iron. شوفوا شباب الرحلة الكهفية اللي سويتها، 26 diamond، الله أكبر. خلي هذول الأشياء اللي ما نحتاجها، خلي هاي الخشب، خلي يمك. ما عندي أكل، ما عندي أكل، خلي أروح أجمع لي أكل. شباب خلي هاي، نطلع ال iron. ال iron اصلا ما راح، خلي ال iron هنا. بالمستقبل راح ليش بالمستقبل؟ خلف الكواليس، بالمستقبل كتشلبت بهالكلمة. خلي اروح اجمع اكل، ابقال، دجاج. Spider تعال تعال، اريد اسوي bow، تعال تعال spider. ونزلت عليهم، ما انطاني، ما ينطي، spider بخيل. نجيب لحم خنزير. شباب تريدون أن أنزلكم أفلام؟ لا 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 الشباب، لا لا لا، اكتبوا كلكم ما نريد، لأنه ما عندي، بعدني ما مجمع شباب هو، فما أقدر أسوي أفلام، اعذروني، لأنه ما الأفلام أعرف يعجبكم أنتم الأفلام، بس ما أقدر أسوي لأنه الشباب اللي وياي ما كافي، وخاصة الشباب القدماء راحوا، تعرفون السبب. يعني مو راحوا، أصور وياهم، بس يمكن بالسنة حتى مرة أصور، بالسنة عم أصور مرة شباب، فاعذروني. خليه chest، جيب اللحم، اللحم جيب. الشباب والله شوفة اللحم أقهرني، لأنه ما ماكل وجوعان، قلت بس خليني أصور الفيديو وأروح آكل، جوعان شباب. شباب أدري إنه الفيديو قصير، بس إيش نسوي، هذا اللي يمكننا عليه، لأنه شباب هسه قاعد أشوف أكل قدام ماينكرافت وأنا جوعان، وتعرفون إنه هذا الفيديو بس قلت خليني أنزل، لأنه بعد ما أقدر أنزل الخميس الجاي أو الجمعة الجاية، ف لنها لهنا وصلنا نهاية المقطع. إن شاء الله المقطع عجبكم، إذا عجبكم خلونا like واشتركوا بالقناة وفعلوا جرس التنبيهات حتى يوصلكم كل فيديو جديد أنزل. Bye bye baby.